بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك الحكيم. إخوان مرحبا بكم. تتم الفورماسيون ديال الكتروميكانيك سيستم اوتوماتيزي وعلى وجه الخصوص اناليز دي سيركولاسيون دي كوندكتور وعلى وجه التحديد ليكزارسيس ديال الفلتراج. دونك من ما شفنا اول فيديو على الفلتراج وشفنا اول اكزارسيس تطبيق في السامبل التيرنونس. دابا غنشوفوا اكزارسيس نيميرو 2 في الدوبل التيرنونس ديال الفلتراج. دونك تبقى نفس لي كيسيون، غير ان الاكزارسيس الاول شفناه في السامبل التيرنونس، وفي ليكزارسيس الثاني غنشوفوه في الدوبل التيرنونس وغنشوفوا شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم. Donc, كذلك تشوفوا عندي واحد ترانسفورماتور ان tension de sortie égale 10 volts, tension d'entrée égale 220 volts. On a la charge fait une résistance R en parallèle avec la condensateur de capacité C. Donc, par rapport aux données, on a l'indice de renflouement égal 0,1. Par rapport au courant égal 200 mA. On a tension de sortie IS égale 10 volts. On a tension d'entrée IE égale 220 volts. Fréquence égale 50 Hz. Donc, les questions, on a la première question, calculer IR max, tension de recharge maximale. Question 2, calculer tension de renflouement, ER. Question 3, calculer la tension moyen, IR moyen. Question 4, calculer la capacité de condensateur C. Donc, نبداو أول سؤال. بالنسبة tension IR max. IR maximal. C'est égal quoi? C'est égal tension de sortie fois racine 2 moins 2 VT. Donc, il a passé sur la vidéo اللي فات درنا tension de sortie racine 2 moins VT. علاش عندنا simple alternance؟ لأن هنا عندنا double alternance. غادي نشوفو كيفاش. باغ اكزومبل إلا كان عندي هنايا الكورون بوزيتيف، كنجي هنا الكورون من هنا، إلا وصل هنا غيتسبلوك، غادي يلقى الكاثود، غادي يدوز من لهنا الأنود. دونك غادي يدوز ليا من دي ان. واضح؟ هاد دي ان غادي يمشي ليا لا شارج، غادي يدوز من هنا طنطن هنا، كذلك باش يرجع لمواه خاص يدوز ليا من هاد الديود هذا، هادي كيتسمى دي دو، غادي يدوز من هنا وغادي يرجع ليا للمواه، يكمل السيركوي باش يرجع للمواه. واضح؟ مي الا كان عندي الطونسيون نيجاتيف يعني غادي يجيني من المواه، هنايا دي دو غادي يلقى الكاسود ماش يدوز منه، غادي يمشي ليا من هنايا دي 3 وغادي يمشي ليا من لا شارج وغادي يرجع وغادي يمشي من دي 4 وغادي يكمل السيركوي. دونك باش يضرب السيركوي يخرج من البلوس ويرجع للمواه كيدوز من جوج ديال الديودات، يا اما دي 1 دي 2 يا اما دي 3 دي 4. واضح؟ دونك هادشي علاش درنا 2 في تي. بالنسبه للسامبل التيرنونس كان تيدوز لينا غير من ديود واحد، داكشي كنا كنديرو الطونسيون دو سورتي غاسيون 2 موان في تي. دابا درنا موان 2 في تي حقاش كيدوز لينا من جوج ديال الديود. تري بيان. دونك دابا هادشي علاش درنا moins VT. Donc pour calculer la tension maximale, c'est la tension de sortie racine 2 moins 2 VT. Rendirons l'application numérique tension de sortie, on a des volts, racine 2 moins 2 fois tension de diode, c'est maintenant 0,7. Donc 10 racine 2 moins 2 fois 0,7. دونك تساوي 12,74. 12,74 فولت. بالنسبة للكيسيون دو كالكيلي طونسيون دو رونفلومون. طونسيون دو رونفلومون ER تيغال كوا؟ دائما كيساوي ليا هو لانديس دو رونفلومون فوا طونسيون ماكسيمال. دونك لانديس دو رونفلومون اون 0,1 فوا 12,74. ضربو فوا 0,1 تساوي ليا 1,27 1,27 فولت. بالنسبة لا كيسيون 3 كالكيلي لا طونسيون مويان IR مويان. IR moyen t'égale quoi? T'égale tension max moins tension de renflouement sur 2. Donc, t'égale 12,74 moins 1,27 sur 2. Dans l'application numérique, ناقص فاصلة 74 ناقص 1,27 على جوج. دونك تساوي ليا
12,105. 105 volts. Très bien. Donc, d'abord, parler de la capacité de condensateur. La dernière question, calculer la capacité de condensateur C. C est égal au courant moyen sur la fréquence fois l'indice de renflement fois tension maximale. Donc, l'indice de renflement fois tension maximale, on peut dire I moyen à la fréquence fois tension de renflement. C'est ça. كيف ما قلت لكم الا كان عندي سامبل التيرنونس كندير الفريكونس تاعها 50 هرتز، مي الا كنت عندي دوبل التيرنونس فريكونس كتساوي 100 هرتز. دونك غندير فوا 2. دونك سي لو كورون اي موين اون 200 ملي امبير اللي هي 0,2 sur 2 fois 50 fois 1,27. Donc ندير l'application numérique 0,2 sur 100 fois 1,27. دونك تساوي ليا واحد فاصلة 57 في 10 ناقص 3. دونك تساوي ليا هي 1574 ميكرو فاراد. واضح؟ très bien. دونك لونيتي ديال الكاباسيتي هي الفراد. دونك حنا خرجت لينا 10 ناقص 3 فراد، هي نورمالمون دائما كتحسب الميكرو فراد، حولتها الميكرو فراد هي 10 ناقص 6. دونك الا شديتي هاد العدد وضربتيه في 10 ناقص 6 غادي يخرج لك بالفراد اللي هو هذا. واضح؟ دونك دابا انتهينا في ليكزيرسيس ديال الفلتراج. شفنا الفيديو الاول فيه واحد المجموعه ديال المعلومات ومجموعه ديال العلاقات. درنا لابليكاسيون نيميريك ديالنا في اول اكزيرسيس ديال الفلتراج اللي هو شفنا فيه سامبل التيرنونس، وهذا ليكزيرسيس نيميرو 2 ديال الفلتراج شفنا فيه دوبل التيرنونس، وشفنا فيه كاع لي غولاسيون اللي شفنا في الفيديو الاول. دونك هذا الفلتراج ما تحقروهمش، راهم كيتعطاو حتى هما في ليكزامان في هذا الموديل. دونك ردوا معاهم البال، وكنتمنى لكم التوفيق ونتوقف على ذلك لحد فيما بعد. ولذلك الحين اسال لكم الله ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عفوا الاصدقاء، ختاما قبل ما نكمل هذا الفيديو هذا، مجموعه ديال الاصدقاء كيقول لك عافاك الا لحسيت جديد حاول تعلمنا في الواتساب ولا في الفيسبوك. راه مجرد ما غادي تابونا وغادي تكليكي على ابوني، راه انفو غادي يدير شي جديد راه هو غادي يتلونسا عندك. دونك ما تنساوش انك غير تابوني فقط اللي كيوصلك الجديد، ماشي شي حاجه اخرى. ما بغيتيش تابوني بلاش، ما عنديش انا مشكل، دير ابوني غير باش يوصلك الجديد. ان فوا غادي يلوح شي فيديو راه غادي يتلونسا عندك. دونك الكلاط عليكم نتوقف على حلقتكم فيما بعد. ولذلك الحين استودعكم الله ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.